السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله حبايب قلبي متابعين على قناتي. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أحلى حلا تقدمه للكنارة، أحلى حلا تقدم للكناريات. وش هو عبارة عن ويش؟ الأكل العادي حقهم، أوكي، مع التمر. التمر طبعا تشيل منها الفصم، أوكي، يعني على حسب الكمية اللي عندك تقدم كم تمرة. مثلا أنا اللي عندي تقريبا مقدم لهم الحين 20 تمرة، أوكي. وبالطريقة هذه تخلط التمر مع الأكل حق كناري، تخلطه لين خلاص، يعني تحشيه حشي كامل. وفي طريقتين تقديم للكناري، في طريقتين. الطريقة الأولى أنك بعد ما تخلص يعني حشوهم زي كذا، اوكي، تقدمه في شغلات زي هذه تعطيهم عليهم بالعافيه. واذا عندك مجموعه مثل كذا، مثلا قفص كبير مجموعه، او عندك فروخ توك فاطمهم زي هذولا، توهم جاي فاطم، اوكي، تقدر بالطريقه العاديه اللي هي كأنك تحشيل، كأنك تقدم شفت إذا بتسوي سيخ كباب، نفس سيخ الكباب تسويه على بس الخلطة هذه وتقدمه لهم تعلقه في القفص، أوكي. وبس، وسلامة عمركم حبايب قلبي. شكرا على الدعم، شكرا على اللايك. كفارة المجلس، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك. شكرا حبايبي.